ايوه، احنا الجيل البايظ. احنا الجيل بتاع الضحك والهزار والشخلعه والمرقعه. احنا الجيل بتاع النت والنتيت واللي نتتوا علينا كمان. احنا الجيل اللي اول ما فتح عينه فتحها على ثوره، وناس بتحيا وناس بتموت وناس بتطلع وناس بتنزل وناس بتزداد غنى وناس بتزداد فقر. قلنا بقى نشتغل ونشوف حالنا، خلاص الدنيا بدأت تفتح، هوب جات لك ثورة تانية. احنا الجيل اللي اتقفل في وشه كل الشركات والمصانع، كل الابواب، وهوب جت كورونا، هوبا الاسعار بقت في السماء. قال لا احنا رايحين فين يا جدعان؟ احنا الجيل اللي مش عارف يجيب اوضتين يتجوز فيهم. احنا الجيل اللي بيشتغل شغلانة واتنين وتلاتة واربعة خمسة عشان يكفي بس التزاماته مش اكتر. احنا الجيل اللي بقى كل طموحاته في الحياة انه بس يعيش او يهاجر. تصدق احنا فعلا جيل بايظ.